الاخوان، راه بدينا نكاسي هنايا. ان شاء الله نكسولو مكورين جاور نداويو. غنحاولو نسدو هاد الطاجين باش نحيدو علينا الحمام هذا. حاولوا الاخوان نمشيو مع هادو دقه بدقة. سبقو مجاور ان شاء الله الارضية، نرشو الدواء عليهم الحيوط، نسدو هاد الشريط ان شاء الله باش نحلو هاد المشكل ديال هاد الحمام هذا. اخوان الكره هو غادي خدمة على قدم وساق ان شاء الله. حنا غاديين partie partie، مورا نكاس ان شاء الله نضربو الشطيبه غيولي بحال هكا. جهة عامرة على الجهة الاخرى، نمشيو partie partie. مورا ان شاء الله عاد ندوزو لهاد الساحة هنايا، ورشي الدوا ضروري من الدوا ان شاء الله. تسجير هو راه كينقي. اخوان حنا مازالين كنكسو. جيت نعلف خلطه العافية الليل. الدجاج راه خطات هو الاخوان في الكوري، المسق ديالهم مصيبة. ان شاء الله راه غنحاول نبريهم شي براكه على برا ما يبقاش يدور هنايا. مازال خدامين اخوان. راه سالينا نكيس من بعد عناء طويل بصراحة مع هاد الكوري هذا، حيت كان عامر تقريبا راه شي شهر ما تنكرش، كان عامر صراحة، فرق كبير. تقريبا راه خرجنا 3 كبارين عامرين من هادو وهذا هادشي كامل كنهزو. على منظر كي تيبانو الغنم العينين ديالهم سبحان الله. ان شاء الله موراها غنبداو بهاد الاتساع هادي حتى هي غنكسوها. وبالنسبة للكوري غنكمل معاه ال programme، ضروري نرش الدواء ونجيروه باش نقضيو على هاد البروت اللي كاين ديال هاد الحمام. ان شاء الله ديك الشرجم داير لنا هاد المشاكل بزاف، ان شاء الله نحاولو نسدوه. الله المستعان الاخوان، اللهم يسر ولا تعسر. اللي عنده شي فكرة ولا عنده شي اقتراح ولا عنده شي حاجة يفيدنا بها ما يبخلش علينا، خلونا الاراء ديالكم في الكومونتيرات.